السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة دائما إلى كل أحبابي المتابعين. أفضل فكرة لرسم الجبال بطريقة احترافية خطوة بخطوة، فدائما تبعوا معايا إلى الأخير. هنالك أسرار وتقنيات جديدة أول مرة كتعرفوها. ما تنساوش اشتراك في القناة والضغط على زر لايك ونتوكلوا على الله ونبداو في الشرح. شتو طلاء ديال السماء، لون بنفسجي رمادي أزرق، خلطتهم وحاولت نبدا ندمج فيهم في الكانفاس، يعني في اللوحه. ولاحظوا مني كينسجموا كيفاش كيعطيو لون غير موحد، وهذا ما اريده. يعني ما باغيش لون موحد، باغي لون فيه تنوع لوني في السماء، يكون كخلفيه باش يجي لون السماء فيه نوع من الضبابيه والسحب. ودرت شيء من الماء باش نحصل على هاد العمليه، لان الماء كيعطيني انسيابيه في الصباغه. لاحظوا اللون تحت كيفاش بدلته لون ازرق. الان نبدا في تكوين السحب، لون رمادي. لاحظوا رمادي، وضفت لي شيء من الازرق والبنفسجي خفيف. نعاود نبدل. الان درت البنفسجي، ولاحظوا كيفاش غنوع من الضربات ديال السحب، رسم السحب، وكيفاش غادي نبدا نسيح في اللون ديال السحب وننوع في اللون. هنا درت رمادي الفوق، لتحت بنفسجي واسود. عاود على اقصى اليسار درت البنفسجي والازرق والرمادي. درت الازرق هنا، يعني تنوع لوني في السحب. وهاد السحب بدورها غتكون خلفيه كذلك في الوان السماء. ولاحظوا الحجم ديال الفرشاة اللي بديت به التلوين والطلاء الاول. بنفس الفرشاة درت الطلاء الاول وحاولت ندير لون السحب. الان فرشاة الانجولو غنبدل من اللون، لون رمادي وبنفسجي وازرق، وضفت لي الابيض باش نبدا ندير سحب خفيفه غتكون مواكبه لهاد السحب اللي غتكون في الخلفيه. غيكون تنوع كثير وكبير في الوان السماء، وانتم غتلاحظوا كيفاش غادي نبدا ننوع ونبدل من السحب الى اخر الفيديو. لاحظوا كيفاش كنوزع بفرشاة الانجولو، نضيف اللون الاسود والرمادي والبنفسجي. المهم غندير واحد الكوكتيل ديال الالوان اللي غيعطيني ضبابيه وسحب كثيره متراكمه في لون السماء. بالنسبه لمقياس اللوحه 60 على 50 سنتيمتر، لوحه شبه مربعه، وكما قلت المقاييس المثاليه كتكون دائما مفوته ب 20 سنتيم. كان احسن ندير 60 على 40 سنتيمتر كتجي احسن، ولكن لان اللوحه غتاخذ في العرض لذلك جبت هذا المقياس باش يناسب لي حتى الصوره اللي كنرسم عليها. لاحظوا كيفاش كنسيح اللون في السحب، وكيفاش كنحاول ندمجه ونعطيه مساحه اكبر في لون السماء. وشيئا فشيئا كنبدا نخفي في لون الخلفيه اللي درت في الاول، لانني غنكثر من السحب. الان اللون تيركواز، ولاحظوا كيفاش كنوزعوا كسحب، وهو بدوره غيساهم ليا في يعني اخفاء لون الخلفيه الاولى اللي درت في السحب. نحاول نوزعه هو بدوره في جميع الاماكن ديال لون السماء وندمجه مع الالوان الاخرى. لاحظوا اللون تيركواز جميل رائع، كيعطي انسجام مع الالوان الاخرى. لون بنفسجي كينسجم مع لون تيركواز بهذه الدرجه اللي فيها شيء من الازرق. بطبيعه الحال راني فتحته باللون الابيض، كندمج بالاصبع ونسيح الالوان ديالي، ونحاول نمشي للمساحات اللي درت شويه مظلمه اللي فيها اللون البنفسجي والرمادي والازرق، ونضرب ضربات ديال اللون تيركواز من الفوق باش يعطي اضاءه وتبان الاضاءه. وهاد الالوان كلها وهاد السحب اللي غندير من بعد غادي نحاول نخفيها مره اخرى باش تبقى كخلفيه هي كذلك. من بعد غتشوفوا هاد العمليه حتى لاخر الفيديو كما قلت. لاحظوا الضربات ولاحظوا العمليه ديال تدوير السحب بفرشاة الانجولو، وكيفاش غتعطيني العمق ديال الالوان الضوء مع الوان الظل. دائما الادماج ودائما توزيع اللون. كنحاول نخففه باللون الابيض ونديرو طبقه اخرى من الفوق باش يعطي اضاءه مكتمله. كنديرو من الفوق
باللون الابيض، راه فيه اللون تيركواز ولكن خفيف كيبان كابيض، ونوزعو في الاماكن اللي فيها انعكاس ضوئي. لاحظوا كيفاش كندير عمليه سهله، وحتى هاد العمليه كنتسرعها باش تشوفوا السهوله ديال التوزيع ديال الالوان والتدرج اللوني. كندخل بالالوان داخل عمق الالوان اللي مظله السماء، ثم نعاود نضوي مره اخرى، وهكذا نحاول دائما نداخل ما بين الالوان ونعطي واحد تناغم لوني، ونعطي انسجام لوني وتنوع لوني في لون السماء. ولاحظوا حجم الالوان، حجم اللون الابيض مع اللون التيركواز مع اللون البنفسجي اللي في الخلفيه. كنحاول نقارب ما بين الكميه والمساحه ديال الالوان باش تكون السحب يعني صغيره وطويله. الان غنضيف طبقه اخرى من البنفسجي، غنخففها بالابيض، نضيفها على التيركواز والابيض باش نحاول كما قلت نغني السماء بالسحب. غندير كثره السحب لان الجو ضبابي والجو فيه سحب كثيره في المنظر الطبيعي ديالي. فرشاة الانجولو بدلتها، درت درجه اخرى ديال الفرشاة. لاحظوا هاد الطبقه ديال اللون كذلك كيفاش انسجمت مع المنظر. ودائما كندير عائله الالوان في لون السحب، بنفسجي، ازرق، تيركواز، محاوله مني لاخفاء لون الخلفيه وما غاديش نخفيه بالكامل. لاحظوا الان كيفاش كنوزع اللون الازرق، اللون الازرق اللي ضفت ليه البنفسجي مره اخرى باش نخفي الخلفيه اللي بديت بها لون السماء، دائما مع توزيع اللون الازرق والبنفسجي. ولاحظوا كيفاش انسجم بدوره مع الالوان الاخرى. وطريقه التوزيع يعني لمحات من اللون هنا وهناك، ما كنعطيش مساحه كبيره للون. الان غادي نحاول نخطط الجبال ديولي. لاحظوا غيكون جبل كبير في مقدمه الصوره، غيشد ليا مساحه اكبر في اللوحه، وهو الموضوع ديالنا كيف ما كتشوفوا، لان جل دقائق هذا الفيديو غتكون حول هذا الجبل، جبال في الخلفيه. والتخطيط بقلم الفحم، ممكن نخطط بقلم الرصاص، ولكن قلم الفحم كيف ما كتشوفوا قوي وكيحدد لي المعالم ديال الابعاد ديال المنظر بحيث كتظهر وتبان. غادي ندير لتحت مروج واشجار غتغني لي هذه المساحه لتحت، بالتالي غتعطي للمنظر اكتمال. عمليه التلوين الان غنلون الجبال ديال الخلفيه لون ازرق وبنفسجي وابيض. ولاحظوا درجه اللون طاغي عليه الازرق في الخلفيه، لان الخلفيه دائما كتبان منعكس عليها الاضاءه، والالوان كتكون خفيفه دائما في الخلفيه. لاحظوا كيفاش غادي ندير طبقه واحده للون، ما غاديش نبدل اللون، نحاول ندير طبقه واحده في الطلاء الاول. في طلاء لون الظل كندير طلاء لون موحد كيف ما كتشوفوا، ما كنبدلش. والطلاء بفرشاة الانجولو بدلت درجه الفرشاة لان المساحه كتلعب دور دائما. ملي كتكون مساحات كبيره كنحاول نبدل الفرش باش نسرع الوتيره. الان غنضيف اللون البنفسجي، لاحظوا كيفاش غندخل اللون البنفسجي وغندير هاد العمليه، والصباغه باقا ما نشفاتش لان هاد العمليه غتعطيني انسجام ما بين اللونين وغيتداخل اللون الازرق مع البنفسجي. الان غنبدا في طلاء لون ظل الجبل اللي في المقدمه، اللون الازرق والبنفسجي والاسود، وغنحاول نلعب بهاد الدرجات ديال الالوان على حساب التوزيع ديال لون الظل في الجبل. غنحاول ندير هاد الطبقه كيف ما شفتوا الان ونوزع فيها بشكل سهل على الجهه اليسرى. لاحظوا الطبقه الان ديال اللون، ونغير على الجهه اليمنى. لاحظوا كيفاش غيرت اللون، ضفت شيء من البنفسجي على الجهه اليمنى. دائما ما نوحدش اللون في هاد الضربات وفي هاد الاتجاهات. اللون البنفسجي غياخد من الخلفيه ديال اللون ديال الجبل وغياخد حتى من الوان السماء. الان غنضيف اللون الاسود لتحت والازرق.
ولاحظوا كيفاش كيتغير اللون، تغيير طفيف جدا ما كيبانش، غيبان مني نبدا في استعمال الوان الضوء، لان الخلفيه مني كتنشف كتبان طبقات ديال الالوان. الان غنضيف اللون الاسود والازرق على، لاحظوا، على الجهه اقصى الجهه اليسرى كيف ما شفتوا. غنضيف اللون الاسود والبنفسجي والازرق، وغيقوي لي الجهه اليسرى لان هذه الجهه فيها شيء من اللون غامق. لاحظوا كيفاش غتغير الالوان، ولكن هذا ما غتلاحظوا حتى غتنشف الالوان. الان غنجيب اللون البنفسجي والازرق والابيض ونحاول اللون لتحت. هاد الجداول والوديان اللي كاينه في المنظر الطبيعي غتكون جداول ومروج لتحت واشجار. نبدا بالتلوين ديال الجداول والوديان. لاحظوا طبقه اللون، ضروري ناخذ من الالوان ديال المنظر. هاد اللون راه كيتواجد في الوان السحب في السماء. تلوين وتسييح اللون بفرشاة الانجولو. تلوين عمليه سهله كنقولها دائما لاحبابي. تلوين بشرط تحدد المساحه اللي كتلون فيها وتجيب اللون اللي اختاريتيه وتلون بكل راحه. العمليه اللي كتكون صعيبه شيئا ما هو ادماج الالوان والتوزيع بطريقه العادله في المنظر الطبيعي. الان غنضيف اللون الرمادي والبنفسجي والازرق. لاحظوا شيء من البنفسجي والرمادي لتحت والازرق، ودرت هذا اللون كفراش لان غتجي من فوق الوان اخرى. هذا اللون غادي ياثر على الالوان القادمه اللي غادي نستعمل كيف ما غتشوفوا من بعد. الان غنرجع اللون اللي بديت في الاول، بنفسجي وازرق وابيض مع اضافه للازرق والاسود. لاحظوا كيفاش كتغير الالوان، لان المساحه الاقرب للوديان غتبان غامقه شيئا ما، البعيده كما قلت غتبان مفتوحه لان الانعكاس الضوئي ضارب عليها في المنظر الطبيعي. ولاحظوا درجه اللون، وهاد الالوان كلها غنغيرها من بعد. نبدا في التفاصيل. الان غنجيب لون ترابي غندمج فيه الاصفر اوكر كريم والاحمر، وغندير بنفسجي وابيض ومع اللون البني، ونبدا نعطي ضربات بفرشاة الانجولو على الجهه اليسرى. دائما كنخلي المساحه اليمنى كلها باللون ديالها الاصلي اللي هو لون ظل كيف ما كتشوفوا. نحاول نضيف اللون الاصفر كريم والبنفسجي مره. ولاحظوا كيفاش كتغير الالوان. الان غنضيف البنفسجي على نفس التركيبه. لاحظوا كيفاش كنغير من تركيبه الالوان في نفس الكوكتيل ديال الالوان، نفس التركيبه نغير الالوان. هنا درت البنفسجي ضفته على التركيبه ونعطيه مساحات الفوق، ندير روتوشات باش نبين تحديدات ديال الجبل اللي في الخلفيه، ونحاول نخفف اللون تحت بالبنفسجي ونضيف الازرق والابيض تيركواز والابيض مره اخرى. لاحظوا كيفاش غنوزع اللون، وهذه الوان كنهيئها في الطبقه الاولى. الان غنبدا في الطبقه الثانيه، الازرق تيركواز والابيض نبدا نوزعه كخطوط. لاحظوا عروق غيعطيني انعكاس ديال الوان السماء، ودائما الانعكاس حاضر وعائله الالوان حاضره في كل المناظر. كما اقول هذه الالوان كلها مستقاة من المنظر. الان غنبدا نخفف اللون باللون الاصفر اوكر والابيض مع التيركواز. لاحظوا التنوع كيفاش كيلعب وكيفاش كيعطي في المنظر ديال الجبل. هاد اللون الاصفر اوكر مع الابيض واللون تيركواز رائع، ونساجم ليه مع اللون تيركواز اللي لتحت. نعاود نكرر نفس العمليات ديال الجرات ديال فرشاة الانجولو بخطوط وعروق، غتعطيني التفاصيل ديال الجبل اللي في الخلفيه، وتاكد لي دائما الاضاءه في المنظر. نمشي للجهه اليسرى، نفس الجبل غادي نبدا على نفس الضربات وبنفس الطريقه بفرشاة الانجولو وباللون اللي اختاريت في الاول، لون ترابي فيه الاحمر والاصفر اوكر والبني والابيض. لاحظوا التوزيع ديال العروق وديال الضربات وتفاصيل الجبل بضربات افقيه مموجه وخاطفه كيف ما كتشوفوا، وبالفرشاة مسطحه باش نعطي تفاصيل ديال الجبال وندير تحديدات. نحاول نخفف اللون بإضافة الأبيض كيعطيني
تدرج لوني كيبين لي التفاصيل بدقة. حاولوا تنتبهوا أحبابي للضربات رائعة، وما تنسوش دائما اللي باقي ما اشتركش في القناة الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك باش تشجعوا القناة. وهناك المزيد وهناك الجديد إن شاء الله. نحاول نغني الألوان ديال الإضاءة باللون التركواز الخفيف ونعطيه ضربات زائدة دائما. الآن غندير اللون البنفسجي خفيف في المساحة ديال لون الظل في الجبال، ولاحظوا البنفسجي غنوزعو حتى في اللون الضوء باش يعطيني انسجام كذلك وياخذ من اللون ديال الظل. واللون كذلك له تأثير على ألوان الجبل اللي غنبدا فيه في الأخير. لاحظوا التوزيع ديال اللون البنفسجي في المساحة ديال الظل ديال الجبال، بنفسجي خفيف. طبيعة الحال راه فيه واحد النسبة من اللون ديال الخلفية ولون العمق اللي هو الأزرق اللي درت في الأول. غادي نخففو باللون الأبيض ونوزعو. الآن تبدا التفاصيل ديال الجبل. اللون الترابي اللي وزعت في اللون ديال الجبال اللي في الخلفية، لون ترابي فيه اللون أصفر أوكر والأحمر والبنفسجي والأبيض. غنحدد المساحة اللي غندير فيها الإضاءة في الجبل بفرشاة الأنجولو. كنتسطح الفرشاة ونبدا نجر في جرات غيعطيوني الموتيف ديال الأتربة والأحجار، وغتحدد لي المساحة ديال الضوء ديال الجبل. لاحظوا الجرات، جرات فرشاة الأنجولو كيفاش دايرة أحبابي، ولاحظوا حتى المساحة اللي غادي نعطي لي الإضاءة. ما غاديش نملأ المساحة كلها باللون، ضروري غنخلي واحد النسبة ديال لون الظل. وهنا فين كيكمن السر، يعني المساحة ديال لون الظل كتلعب الدور في التأثير على ألوان الضوء. وغادي تلاحظوا كيفاش الجزء اللي عاطي الإضاءة في الصخرة أو في الجبل كيفاش غينسجم مع لون الظل. انسجام رهيب، وهذه العملية لا بد منها باش نحقق البعد الثلاثي في المناظر اللي كنرسم. لاحظوا الجرات والخطوط والتحديدات ديال الجبل ديالي. الجبل غياخذ مني الكثير في هذا الفيديو، لذلك حاولوا تنتبهوا وحاولوا تركزوا على كل المراحل ديال رسم الجبل وتحديد ألوان الإضاءة والتحديدات ديال الجبل. لاحظوا كيفاش كنداخل ما بين الجرات، نحاول ندير عروق وخطوط متراكبة ومتراكمة كيف ما كتشوفوا باش يبان لي الموتيف ديال الجبال. نحاول نبدل اللون بإضافة اللون البني والأسود على نفس التركيبة ديال اللون الترابي. لاحظوا كيفاش كيبان اللون غامق ماشي من نفس طبقة ديال اللون الأول، لذلك غيعطيني كذلك هو عمق وغيعطيني ظل. لاحظوا درجة ديال اللون غيعطيني عمق وظل في الزوايا المظلمة في الجبل. ضروري نديرو باش يبين التدرج ويجر حتى اللون المضيء يجرو ويعطي معاه واحد التدرج لوني، بالتالي يحقق لي الابعاد الثلاثيه في الجبل ديالي. غنرسم صخور صغيره لتحت باللون الازرق والاسود والبنفسجي مره اخرى، ثم غنوزع لون ضوء خفيف غنجيبو من الخلفيه ديال لون الظل غنخففو بالابيض. لاحظوا كيفاش غيبين لي التحديدات ديال الجبل وغتبان غامقه لان هذا كله لون ظل، بالتالي حتى الالوان اللي غندير فيها التفاصيل غتكون مظلمه شيئا ما. نحاول ندخل نفس اللون في التركيبه الاخرى ديال الجهه اللي فيها الضوء كيف ما كتشوفوا. نوزع بخفه. الان غنحدد لون الاضاءه بالنسبه تكميله ديال الجبل باللون الترابي. لاحظوا درجه اللون مخالفه للالوان اللي درت على الجهه اليمنى. الاخر ديال اللون كيف ما كتشوفوا اللون الغامق اللي فيه اللون البنفسجي والاحمر والاصفر والبني غنوزعو لتحت. ندير مساحه فيها تراب واحجار وبعض المروج اللي غتكون تما. غادي نحاول نغني هذه المساحه في الاول، ومن بعد غادي نوزع اللون الاخضر اللي غيجي مواكب لهاد الالوان وغيبين المروج والاشجار اللي غتكون في هذا الجبل.
نستمر في توزيع لون الضوء والتفاصيل ديال الجبل على الجهة اليمنى باللون الترابي. غيرت الطبقة شيئا ما بإضافة اللون الأحمر والأبيض والبنفسجي. ولاحظوا من حيث الضربات راه غتشوفوا كيفاش اللون كيتغير شيئا فشيئا. نحاول نضيف الأصفر أوكر مرة أخرى، نفس التركيبة كنلعب في الألوان بها، مرة نضيف الأصفر، مرة نضيف البنفسجي، مرة نضيف الأحمر، وهكذا باش ندير تنوع ديال اللون الترابي في الجبل. ولاحظوا الجرات والطريقة ديال جر اللون والكيفية باش كنجر، والوضعية ديال الفرشاة وضعية مسطحة باش تعطيني الموتيف كما أقول دائما. وما نفوتش المساحة اللي حددت في اللون ديال الإضاءة باش يبقى اللون باين في الشكل ديالو طبيعي. نسرح باللون الفوق في المساحة اللي درت الأول، نحاول نعطي هذا اللون اللي فيه البنفسجي والأحمر طاغي، ونوزعه كذلك بعروق لتحت، وهكذا نبقى دائما نموج في الألوان. نمشي للجهة اليسرى اللي فيها رأس ديال الجبل وراء الجبل. الآن غنوزع لون آخر وفتحته باللون الأبيض، لون ترابي بطبيعة الحال، ولكن ضفت لي اللون الأبيض. الآن كنوزعه الفوق في المساحة ديال رأس الجبل الفوق، ونعطيه كذلك مساحات أخرى لداخل في التفاصيل. نبدل الآن الدرجة، لاحظوا كيفاش كنلعب باللون باش ندير تنوع لوني. بطبيعة الحال اللون في المنظر راه كياخد عدة اتجاهات وعدة طبقات، باعتبار أن الإضاءة كتغير من جهة لجهة في أي منظر طبيعي. كذلك بالنسبة للصخرة لتحت، ولاحظتوا اللون الترابي الآن فيه نكهة الأحمر والبنفسجي، نفس التركيبة اللي عطيتكم في الأول. كنحاول نبدل الألوان، نحاول ندير تفاصيل وعروق ونغني المساحة ديال الإضاءة بتنوع لوني. الآن غنجيب اللون الأبيض، نبدأ نوزعه الفوق في الجبل باش ندير تولوج، بعد التولوج اللي غادي تغني لي الألوان هنا وغتبين لي الإضاءة بشكل قوي في الجبل. لاحظوا كيفاش غنبدا نعطي المساحة ديال اللون الأبيض ببعض الرتوشات وبعض اللسعات وضربات في مساحة فقط. لاحظوا كيفاش كنحط بالفرشات، نحاول ندير واحد العشوائية وندير واحد الخربشات اللي غتحدد لي اللون الأبيض في الجبال. نحاول نطلع باللون ونجر الفرشات مسطحة ونعاود نقلبها بالرأس ديالها، وندير عروق بالجوانب ديالها بالرأس باش تعطيني كذلك خطوط رقيقة، وهكذا. المهم غادي ندير مساحة ديال التولوج. وللتذكير أحبابي، ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم باش تشجعوا القناة. هناك المزيد من الفيديوهات والأفكار الرائعة اللي غتعجبكم إن شاء الله وتستافدوا منها. قناة مصدق رسم دائما في خدمة أحبابي. لاحظوا اللون الأبيض والمساحات اللي عطيت اللون الأبيض في الجبال ديالي. العروق الآن غادي نجيب فرشاة الأنجل المثلثة وبالرأس ديالها غنبدا نوزع في عروق مستمدة من المساحة البيضاء اللي كاينة في الجبل اللي درت. غنحاول نخرج عروق كتولوج دائبة على المساحة اللي فيها الإضاءة. واللون الأبيض راه عطى واحد الإضاءة لهاد الألوان ديال الجبل. كيف ما كتشوفوا اللون الأبيض رائع في تحديد التولوج دائما في الجبال، وله تأثير قوي في تحديد الألوان. وباش نعطيه قوة كذلك ويبان اللون الأبيض لابد من تكرار العملية ديال الطلاء ديال اللون الأبيض. ولاحظوا درجة اللون الأبيض الآن، يعني ما عطيش شي قوة. مجرد ما غنبدا نكرر في عملية الطلاء ديال اللون غيبان وتبان القوة ديالو. لذلك دائما تكرار اللون الأبيض كيلعب دور في إضاءة المنظر. الآن غنبدا ندخل في اللون التيركواز. لاحظوا العملية ديال توزيع اللون التيركواز، ندخلوه في اللون الأبيض بخفة بحيث نخلي المساحة الأكبر للون الأبيض يبان هو كانعكاس، غيعطي الرفلي ديال ألوان المنظر. لأن اللون التيركواز كيف ما كتلاحظوا راه في المنظر معمم في المنظر، ندخلو يعطي كذلك واحد الانعكاس ضوئي
تبان فيه درجة اللون التيركواز في منظر الثلوج، ضربات ولا ساعات فقط. ثم نجيب اللون البنفسجي والازرق ونعطيه مساحات في الزوايا المظلمة اللي كاينه في الجبل. لاحظوا كيفاش غنبدا نعطي في المساحات من الجوانب، ما نملأش الفراغ كله اللي فيه الظل، ولكن ندير واحد المساحة غتبين انعكاس، ونمشي به حتى في اللون الابيض كذلك في المساحة الفوق. ومنه غادي نجبد واحد المساحة ديال السحب غتكون مترابطة مع الخلفية ديال الجبل. لا لاحظتوا اللون كيفاش كنجرو باش نرابطو مع الالوان ديال السحب، باش تبان السحب داخله في الجبال وفي سحب في خلفيه الجبال. دائما مع توزيع هذا اللون اللي خليط من البنفسج والازرق والابيض، كيف ما قلت نحاول ندعمو ونعاودو نكرر اللون باش نداخلو مع السحب، بالتالي كنحصل على سحب مع الجبال مترابطه في قمه الجبل. ثم بنفس اللون ندير عروق في المساحة اللي فيها الظل ديال الجبل باش نبين كذلك انعكاسات ضوئية خفيفة جاية من لون السماء وجاية من السحب. ولاحظوا مني وزعت هاد العروق، هاد الضربات اللسعات ديال هاد اللون كيفاش دخل الجبل في الألوان ديال الخلفية ونساجم مع ألوان الجبال اللي في الخلفية، لأن هاد اللون خاصو يكون في الجبل وهو امتداد للألوان الأخرى اللي في المنظر الطبيعي. حاولوا تفهموا معايا هاد الخصيصات أحبابي، لأن الألوان دائما مترابطة في المنظر الطبيعي، ولا بد لكل عنصر في المنظر ياخذ واحد الحصة من الألوان اللي كاينة في المنظر، بالتالي نكون حكمت المنظر وعطيته جزء من كل لون. ولاحظوا كيفاش كنوزع هذا اللون في المساحة المظلمة. نبقى في الجهة اليمنى مع توزيع الألوان الأولى اللي درت اللون الترابي، نحاول نغير من درجة اللون باش يعطيني تنوع في هذه المساحة، وندير كذلك اللون اللي درت بنفسجي في الصخور لتحت، في الصخرات اللي كاينين لتحت، ونوزع ما تبقى من اللون البنفسجي على المساحات اللي فيها اللون الترابي. لاحظوا كيفاش كندير العروق بفرشاة الانجولو الرقيقة، نحاول نحدد اللون هنا وهنا ونضرب ضربات هنا وهنا باش نغني المساحة. نمشي نأكد اللون ديال السحب، نعاود نكرر عملية الإدماج ديال لون السحب بإضافة اللون الأبيض، ونحاول نفيني شي ضربات نعطيها بعد الرتوشات باش نسالي من المرحلة الأولى نبدأ في مرحلة أخرى. نعطي إضافات للجبال وإضاءة الجبال، نأكد اللون الترابي في المساحة ديال الظل بلون بني خفيف، نضيف على نفس الطبقة اللون البنفسجي والأحمر. ولاحظوا العملية ديال الإدماج باش نبين بأن المساحة المظلمة بدورها راه فيها اللون الترابي ولكن تبان مظلمة. الآن غنوزع اللون الأخضر، لاحظوا اللون الأخضر الزيتي في سفح الجبل لتحت بالضبط، وغندير عروق، ندير مساحات ديال المروج طالعة من التحت إلى الفوق، دائما في المساحة لتحت وبالضبط وسط الجبل. نوزع هذا اللون بضربات على شكل عروق، نخففه كذلك باش ندير واحد التنوع لوني هنا وتبان الإضاءة، وكذلك في المساحة اللي فيها الظل على الجهة اليسرى غنديرو في شكل أشجار صنوبر بعيدة. ولاحظوا هذا اللون كيفاش غنى المساحة لتحت ديال التراب وديال تراب الجبل. كيف ما كتشوفوا اللون الأخضر عطى واحد النكهة أخرى للجبل. لاحظوا التوزيع ديالو بفرشاة الأنجولو دائما وبضربات عروق وجرات كيف ما كتشوفوا. نحاول دائما نبقى على نفس النسق في توزيع ألوان الإضاءة. الآن لون آخر غنجيبو مستمد من اللون الترابي بإضافة الأخضر والأبيض، ترابي وأخضر وأبيض عطاني هذا اللون فاتح. نوزعو كذلك في المساحات ديال الجبل وغنعطيه مساحة لتحت بالضبط باش يبين لي مروج مضيئة وأشجار صنوبر بضربات عمودية. لاحظوا بخطوط ونقط بفرشاة الأنجولو غتعطيني شكل ديال أشجار صنوبر بعيدة. نفس اللون عطيته الإضاءة بالأبيض عطاني هاد الدرجة
ووزعتها في هذه المساحة باش نبين أشجار صنوبر وإضاءة لمروج. لاحظوا كيفاش عطات الإضاءة لمروج كتبان من بعيد. المهم كاين تنوع هنا من اللون الأخضر والترابي والأزرق وهكذا. نعاود نكرر العملية ديال توزيع اللون باش ندير غينة في الجبل وتبان المروج واخدة حقها في الجبل والأتربة كذلك. نعاود نفتح اللون بإضافة الأبيض باش تبان مروج اللون الأخضر قوية في سفح الجبل. لاحظوا الجرات ديال الفرشاة كيفاش حددات ليا النوع ديال الأتربة والتفاصيل اللي كاينه هنا. اللون الترابي غنفتحو باللون الأبيض مرة أخرى، وغنمشي على طيلة الخط اللي كاين في سفح الجبل باش ندير تراب ورمال غتكون بجانب الوادي، وغتعطي لون آخر ونكهة أخرى للجبل، وغتحدد حتى الأبعاد ونهاية الجبل لتحت بالنسبة للوادي. لاحظوا كيفاش كنوزع اللون الترابي بفرشاة الأنجولو ونحدد الضربات ديالي بخطوط وجرات. نضيف كذلك اللون البني مع الترابي باش يغني لي هذه المساحة. المهم تنوع لوني كيلعب دور في هذه المساحة. ثم نعاود ندير واحد السحابة لتحت غتكون ممتدة للسحب اللي كاينه الفوق لتحت كيف ما كتشوفوا باللون البنفسجي والابيض. وبفرشاة الانجولو كنحاول ندير تدويرات نوع من اللولبية بالفرشاة، ضربات لولبية. ونمشي الان للخلفية ديال السماء، خلفية الجبل يعني السماء. غنوزع اللون البنفسجي ضفتو اللون الابيض. ولاحظوا كيفاش غنكمل العملية ديال توزيع السحب اللي قلت عليها في اول الحلقة. لاحظوا اللون البنفسجي كيفاش غندخلو في الخلفية ديال الجبال وكيفاش غيبين السحب وغيترجم ليا لون السماء الى نظرة اخرى كيف ما غتشوفوا. لاحظوا اللون البنفسجي غينهي ليا ضربات ديالي وغيحدد ليا عمق السحب في السماء. خففته بالابيض، عطيته درجة اخرى، وكاع الالوان اللي كنت بنيتها في الاول غتبقى تبان كخلفية خفيفة غتنسجم مع هذا اللون اللي درت الان. ونوزع اللون الابيض كسحب. لاحظوا اللون الابيض الان غادي ندخله في اللون البنفسجي ونحافظ على اللون التيركواز واللون البنفسجي والازرق في جرات خفيفة وفي لمسات خفيفة اللور كيف ما كتشوفوا. اللون الابيض غنضربوا ضربات فقط وندمجوا بالاصبع باش يبين سحاب مضيء في السماء. وندخلوا على اللون التيركواز، نخلي واحد النسبة من اللون التيركواز في السماء باش يدمج ليا الالوان ويعطيني تنوع لوني في السحب كما ترون. نبدأ الآن في مقدمة الصورة بتلوين لون ظل الصخرة اللي على الجهة اليسرى. لاحظوا لون أزرق وأسود. غنلون لون الظل ونحاول نحتفظ بهذه المساحة. نمشي للأشجار لون أخضر والأسود. غندير أشجار صنوبر على طيلة هاد الجداول. غتمشي في خط أفقي من اليسار إلى اليمين. غادا تغني لي المنظر وغتعطيني واحد الروعة في المنظر وجمال. اللون غيبدل لي حتى الكوكتيل والمجموعة ديال الألوان نحو اتجاه آخر للون الأخضر اللي غيفتح لي المنظر. غندير مروج هنا بضربات فرشاة الأنجولو. لاحظوا درجة اللون الأخضر وطريقة توزيع اللون الأخضر. مساحة هنا خضراء نعطيها لون الفراش، من بعد غادي ندير لها تفاصيل أخرى كيف ما غتشوفوا. ثم اللون الزيتي لون أخضر ولون أصفر أوكر واللون الأبيض، وكذلك اللون الأسود واللون الأخضر والأصفر أوكر. غنحاول الرابط ما بين هاد الدرجات ديال الألوان باش ندير تنوع اللون الأخضر في هاد المساحة لتحت. غتكون مروج وجداول يعني وديان
وديان مترابطة متماسكة مع مروج وخضرة لتحت. غتأكد ليا دقة المنظر اللي شتو، جبل مع مروج وجداول ووديان لتحت. نكمل سلسلة ديال أشجار الصنوبر اللي غتمشي على خط أفقي مباشرة انطلاقا من الصخرة اللي درت أو الجبل اللي على أقصى اليسار لتحت باللون الأسود والأخضر وبفرشاة الأنجولو. وغنوع حتى من الأشكال ديال أشجار الصنوبر في هذا الاتجاه. ولاحظوا هاد الطبقة وهاد الدرجة ديال اللون كيفاش عطات إضافة للمنظر. دائما نحاول ما أمكن نقلب على اللي غادي يعطيني الجمال في المنظر واللي غادي يترجم لي الألوان ديال المنظر بطبيعة الحال يكون اللون منطقي اللي غيناسب المنظر. نوزع نفس طبقة في المساحات الخضراء اللي وزعت من قبل باش نغني المنظر بألوان الظل. وندير شجرة كبيرة ديال الصنوبر على أقصى اليمين. ولاحظوا الحدود ديال الشجرة مباشرة فوق الجبل اللي في الخلفية وغتجي حتى لتحت ديال المروج. بدورها غتعطيني واحد الجمال للمنظر وغادا تأكد ليا قوة وصحة هذا المنظر الطبيعي في الطبيعة، لأن هاد المناظر كاينة في الواقع ولها جمال ورونق. لاحظوا كيفاش غندخل اللون المظلم الأخضر مع الألوان الفاتحة وكيفاش غيعطي بدوره تنوع وتبان التفاصيل ديال الأشجار الصغيرة في المروج. وضروري هاد الضربات ديال اللون المظلم باش تنوع ليا اللون الأخضر في المنظر. وكذلك أشجار الصنوبر والأشجار الصغيرة اللي على الخط الأفقي اللي درت من قبل. نوزع اللون البنفسجي والرمادي لتحت والبني، شيء من البني رمادي وبنفسجي لتحت غيعطيني هاد المساحة كلها. وسبق لي وقلت بأن اللون الأول فراش فقط، غادي نحاول نغطيه بهذا اللون. لاحظوا وغيكون امتداد لألوان الجداول وغيناسب ليا حتى ألوان عائلة المنظر اللي عندي في هذه الحلقة. لاحظوا اللون البنفسجي والرمادي وشيء من الأزرق خفيف جدا. ندير اللون بني بإضافة اللون بنفسجي وأحمر وأسود. ندير به صخور هنا، هذا لون ظل غنديروا لي الصخور هنا بفرشاة الأنجولو. نوزع اللون فقط، ندير طبقة في الأول ونحاول نوزع لون غامق كيف ما غتشوفوا يعطيني بعد الظلال في لون الصخور. الآن غنعطي إضاءة للجبل اللي درت في الأول على أقصى اليسار، لون ترابي دمجت فيه اللون الأصفر والأحمر والبنفسجي والأبيض واللون البني، يعني بإضافة لون أسود خفيف كيعطيني هذه الدرجة. نعطي الإضاءة على الجهة اليمنى باش يبان الانعكاس. ولاحظوا راه اللون من نفس عائلة ألوان الجبل اللي في المقدمة، ولكن حاولت نعطيه اللون الأحمر والبنفسجي. وندير مروج كذلك أخرى، ثم أشجار صنوبر غتكون في المنظر. نأكد اللون الأسود والأخضر في المنظر باش ندير أشجار وجداول. هاد اللون اللي غادي يأكد لي حتى ألوان اللي في سفح الجبل ويعطي تنوع لوني. لاحظوا المساحات كيفاش غتبان بإضافة اللون الأخضر والأسود، لون قوي، ثم الإضاءة باللون الأصفر والأخضر لأشجار الصنوبر اللي كاينة على سفح الجبل. رتوشات غادا تنهي لي رسم الجبل والتفاصيل ديال الجبل بإضافة بعض الأشجار ديال الصنوبر وبعض المروج والحشائش اللي في سفح الجبل تغني القوة ديال الألوان وتناغم الألوان. بالتالي تأكد لي القوة ديال المنظر الطبيعي ديالي بضربات خفيفة. الآن غنجيب اللون الأخضر والأصفر والأبيض، نفس الطبقة ديال الألوان كنعطيها هذه الإضاءة ونبدأ نوزع في الإضاءة في الحشائش والمروج في هذه الخضرة باش نبدل اللون
لاحظوا هذا اللون كيفاش غيدخل على الطبقة ديال الأخضر، وكيفاش غيترجم لي الألوان ويعطي تنوع لوني بفرشاة أنجولو رائعة مسننة. يعني حاولت نصنعها باش تعطيني تقريبا شبه فرشاة المروحة، وهي اللي كتعطيني هذا الشكل ديال الضربات ديال المروج، وتحدد لي التفاصيل ديال المروج بهذا الشكل. نحاول دائما نمشي على نفس التركيبة ديال الألوان، نضيف اللون الترابي على نفس الطبقة ونوزعه في الجوانب ديال الجداول والوديان. لاحظوا كيفاش غيبان الآن لون ترابي فيه اللون الأخضر، لأن اللون الترابي خاصو يبان بالجانب، نعكس عليه اللون الأخضر. وهذه العملية غادي نديرها على طيلة هاد امتداد الجداول اللي كاينة في هذا المنظر. نحاول نوزع اللون الترابي بجانب هاد الوديان وبجانب المروج كيف ما كتشوفوا. غنحاول نعطي مساحة صغيرة فقط، وننوع من اللون الترابي بإضافة الأصفر أحيانا وبإضافة الأخضر باش يبان اللون امتداد للألوان الخضراء اللي كاينة في المنظر. وبعض المرات غادي نزيد للون قوة اللون الأسود باش يعطي التنوع كذلك مرة أخرى، وتبان شي جوانب مظلمة فيها اللون الأسود. لاحظوا كيفاش غادي نبدا نوزع شيئا فشيئا في جميع الطبقات ديال الألوان. اللون غنضيف ليه الأخضر والأصفر وأحيانا الأسود باش يبان لون ترابي فيه تنوع. لاحظوا لأن هذا الانعكاس دائما كما أقول وكما قلت بأنه حاضر في جميع المناظر. التنوع اللوني كيجر من الألوان اللي كتكون قريبة الألوان الأخرى. هنا اللون الترابي غادي يجر من اللون الأخضر، وفي نفس الوقت غيجر من اللون البحيرة أو الوديان فيه اللون أزرق وبنفسجي. غنضيف اللون أسود خفيف باش نعطي أحجار وأتربة متنوعة. لاحظوا توزيع ديال اللون الترابي والبني بجانب الجداول والوديان، وغيبين لي حتى الحدود ديال الوديان، لأن اللون الترابي مع البني كيبان قوي وكيعزل الألوان اللي كتكون مضيئة. ندير جذوع هنا باللون البني خفيف، درت فيه اللون الأصفر والأحمر والبنفسجي والأسود والأبيض. عطى هاد الدرجة درت جذوع لشجرة الصنوبر الكبيرة اللي كاينة على أقصى اليمين، وندير حداها جذع ديال الشجرة خاوية بدون أوراق، ثم جذع آخر لتحت في مقدمة الصورة. نبدأ نعطي الآن الإضاءة لأشجار الصنوبر باللون الزيتي. اللون الزيتي فيه اللون أخضر وأسود وأصفر كريم. عطى هاد الدرجة نبدأ نوزعها بفرشاة الأنجولو. لاحظوا كيفاش كنقلب الفرشاة باش نحاول نحدد الإضاءة فقط، يبقى واحد اللون ديال الظل باين واضح في أشجار الصنوبر في هذا المنظر. نعطي على الجهة اليمنى باش نأكد دائما الإضاءة على جانب، يبقى الجانب الآخر مظلم. هذه القاعدة تبعتها كيف ما شفتوا في المنظر كامل، لأن هذه هي السر اللي كنتبع دائما في دروسي وفي مناظري الطبيعية، وكنعتمد عليها كدعامة في تحديد قوة واقعية المنظر الطبيعي ديالي، دائما مع اللون الزيتي في الجوانب ديال الأشجار. الشجرة الكبيرة الآن غندير جهة نعطيها الإضاءة وجهة تبقى مظلمة كيف ما درت في الأول. ضربات خفيفة كتحدد لي اللون ديال الإضاءة وديال الأوراق في شجر الصنوبر، وتبان الشجرة ببعدها الثلاثي رائعة. ضربات خفيفة بدون تأكيد للألوان. طبيعة الحال غنضيف لون آخر غيدير طبقة أخرى كيف ما الآن خفيفة باش تأكد لي الإضاءة في أشجار الصنوبر وتعطيني تنوع اللون الأخضر في هذه المساحات. بالتالي نحظى بإضاءة جميلة وواقعية في المنظر. غنوزع نفس الطبقة ديال اللون في المساحة الخضراء بضربات مسطحة. لاحظوا كيفاش كنجر باش نبين بعض الحشائش في المنظر وبعض المروج
وتنوع ليا حتى طبقات اللون الاخضر في هذه المساحه، وتبان لي انعكاسات الضوئيه ديال المنظر. انا غنعطي اضاءه من بعد كيف ما غتشوفوا باضافه اللون الاصفر والابيض على نفس الطبقه. لاحظوا الان اللون اصفر اوكر ضفته على الاخضر، اعطاني بعض الاضاءه من الجوانب. لاحظوا نحاول نوزعه بخفه ونعزل طبقه اخرى باش نعطي اضاءه للالوان الاخرى باللون الاصفر والابيض مره اخرى، لان اللون الابيض هو اللي كيعطي الاضاءه كما اقول دائما، هو اللي كيترجم لي المنظر ويعطيه واحد الاضاءه ونور في التفاصيل ديالو. لاحظوا اللون الابيض الان مني دخلته على اللون الاصفر اوكر والاخضر كيفاش عطى لي لون المروج والحشائش. ودائما مع فرشاة الانجولو وضربات الاضاءة نحاول نأكد اللون الابيض والاصفر، مساحات ديال الضوء تحت اشجار الصنوبر البعيدة وكذلك وسط المروج. هنا التمس دائما الزوايا اللي فيهم شيء من اللمعان والضوء في المنظر ونضرب بهاد الضربات غيحددوا لي حتى الشكل ديال المروج والشكل ديال اللون الاخضر في المنظر. الان نعطي اضاءة للصخور اللي كاينه بجانب الوادي وبالاتربة باللون اصفر وابيض وترابي اللي ضفت عليه اللون البني اللي كاين في الخلفية في اللون ظل الصخور، ضفته كذلك، ضفت عليه اللون الاصفر والابيض عطاه الدرجة. ونحاول نمشي بنفس النسق نعطي اضاءة على الجهة اليمنى في كاع الاحوال ديال هاد الاحجار والحصى اللي كاين بجانب الوادي بفرشاة الانجولو. ندير خطوط ونقط وبعض لمسات ولا ساعات ديال الاضاءة تبين لي احجار وصخور غتكون راكنة بجانب الوديان والجداول اللي في المنظر. لاحظوا الاضاءة كيفاش كندير لها وكيفاش كنعطيها المساحة ديالها وكيفاش كتبين لي الاحجار والحصى اللي كاين بجانب الواد. بنفس الطريقة نعطي الان اللون الابيض كاضافة لهذه الالوان باش تبين الاضاءة القوية مرة اخرى، ونحاول نأكد الاضاءة في الاحجار وفي الحصى اللي كاين بجانب الواد. بالتالي كنحصل على سلسلة من الاحجار وكتل من الاحجار كنبدا بها على الاشراف على نهاية هذا المنظر. هادو رتوشات اخيرة غتأكد لي نهاية المنظر تقريبا. نحاول نوزع نفس اللون على سفح الجبل اللي على اقصى اليسار، وكذلك نضيف اللون الابيض على الاحجار والحصى اللي درت بجانب الوادي، اللون الابيض اللي غادي يبين لي حتى الاحجار والحصى اللي كاين بجانب الوادي دائما وبجانب الجداول، ونضيفوه حتى المروج باش يبين اضاءة قوية اللي غترجم لي الالوان. ولا لاحظتوا راني كنأكد في اللون، نعاودو نديرو نعاودو حتى يبان. بمجرد ما نكرر كتبان التفاصيل قوية. اللون ابيض لون رائع كيأكد لي الاضاءة في المناظر الطبيعية وكيحيي لي المنظر بشكل نهائي. لاحظوا الرتوشات نحاول نضيفها على المنظر ديالي باش ننهي ما تبقى من التفاصيل تولوج وفي الجبال. ندير نظرة عامة على المنظر باش ما نخلي حتى شي زاوية وما تكونش مفينية. الان غادي نعطي اضاءة للجذوع ديال اشجار الصنوبر باضافة اللون الترابي مع اضافة اللون الابيض اضاءة له، ونعطي الطبقة الاولى ونعاود الطبقة الثانية باضافة الابيض. لاحظوا باش يعطي اضاءة ثانية، ونأكد الاضاءة مرة اخرى للجذع الاخير، وندير جذوع باللون البني على الجوانب ديال اشجار الصنوبر بفرشاة الانجولو بالرأس ديالها الرقيق اللي كيعطيني ضربات رقيقة كيف ما كتشوفوا. نحاول دائما ندير جذوع بين، ثم نعطي ظل لجوانب الجداول بالبني، ندخلو في اللون الازرق والبنفسجي باش نعطي ظل لهاد
المساحة تبان ويبان الظل ديالها. وفي الأخير نحاول دائما نكمل ما تبقى من الرتوشات اللي غادي ننهي بها المنظر ديالي. نحاول دائما نعطي ظل بجوانب الجداول والوديان بني، ثم إضاءة باللون الأبيض غتبين لي انعكاس المياه بفرشاة الأنجولو، خطوط متقطعة باللون الأبيض. لاحظوا غادي ننهي بها المنظر الطبيعي ديالي، وغنحاول نديرها في المساحة ديال الوديان. لاحظوا باللون الأزرق خطوط بيضاء غتأكد لي كاع الإضاءة اللي كاينة في الجداول وفي الوديان. وبهذه الخطوات كنكون نهيت المنظر الطبيعي ديالي. أحبابي كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الأسرار ومن هذه التقنيات اللي حاولت ما أمكن نعطيها لكم في طبق سهل وجميل. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.